اهرامات في التاريخ. اللي هناك ديك بقى لها 7500 عام قبل الميلاد. اما المنطقه اللي انت فيها ديك بقى لها 5000 سنه قبل الميلاد. المنطقه اللي انت فيها ديك اسمها منطقه اهرامات الجيزه. منطقه اهرامات الجيزه. مرحب بكم باهرامات الجيزه. هنا في اهرامات الجيزه عارف بيها كم هرم يا عم علي؟ بيها 9 اهرامات. 9، 3 كبار و6 صغار. 3 كبار حق الملوك و6 صغار حق الاولاد والملكات. اول هرم على شمالك اللي هو على شمالك الناحيه ده اسمه الملك خوفو. الملك خوفو الارتفاع بتاعه 155 متر، واخد 5 مليون حجر للبناء. اما الهرم الثاني الملك خفرع وهو الارتفاع بتاعه 135 متر، واخد 3.5 مليون حجر للبناء. اما الهرم الثالث ده اسمه الملك منقرع او منقورع وهو الارتفاع بتاعه 66 متر، واخد 1.5 مليون حجر للبناء. كل هرم من الثلاثه الكبار دول استغرق 30 عام للبناء. 30 سنه. 10 سنوات بيجيبوا الاحجار من الاقصر واسوان بطريق المراكب عن النيل، و10 سنوات كانوا بيقطعوا في الاحجار، و10 سنوات كانوا مخلصين ارتفاع القمه بتاعه الهرم. لو بصيتوا معايا كده على الهرم الوسطاني كده من فوق هتلاقيه املس، تلاقيه مختلف عن الاولاني والثالث. ليه مختلف؟ كان كل هرم من الثلاثه الكبار دول كان واخد كسوه من بره، كان كل واحد مكسب طبقه شكل من بره. الهرم الاولاني كان مكسب الحجر الجيري، الثاني كان مكسب الحجر الالاباستر اللي هو الرخام اللي بيعكس ضوء الشمس، اما الثالث كان مكسب الحجر الجرانيت اللي هو الرخام الاحمر. ايه اللي حصل الاغلفه دي مع الزمن ومع مرور الوقت ومع الحكام اللي كانوا بتغير على مصر هنا زمان؟ عارفين محمد علي باشا ومأمون الرشيدي اللي كانوا حاكمين مصر والسودان زمان، حبوا يعملوا حاجه عشان التاريخ يذكروا منها. اول حاجه لما جه محمد علي باشا هو ومأمون الرشيدي عشان يعمل حاجه هنا، يعمل ايه عشان التاريخ يذكره؟ راح مخلع بقى الاحجار اللي كانت على الاهرامات بعد عوامل التقليل لما كانت شغاله على الاهرامات، راح مخلع بقى الاحجار اللي كانت على الاهرام، ما خدش الحجر اللي هو الحجر الالاباستر اللي هو الرخام اللي بيعكس ضوء الشمس، خده وعمل بيه محمد علي باشا ومأمون الرشيدي، بنى بيه المسجد بتاعه مسجد محمد علي اللي هو في ميدان التحرير. حضراتكم بقى لو حبيتوا تفوتوا داخل اي هرم قبل كورونا قبل ما تيجي هنا، تحب تخش مسلوب طولك كده، بتخش منحني كده 85 متر تحت الارض او 65 متر تحت الارض، وانت بتشوف اي شيء داخل الهرم. الموميا، تماثيل، ذهب، كل شيء الداخل من داخل الاهرامات ومن داخل القبور، وراح المتحف المصري اللي هو في ميدان التحرير. ليه بتخش منحني وانت داخل كده؟ انت عارف؟ زمان من 5000 سنه كان اي حد بيشوف الملك ولا الملك كان لازم يسوي له انحناء كده. فكر الملك فكر الملك والملكه لما جم يموتوا يعملوا عشان الناس تنحني لهم في مماتهم، عملوا ممر ضيق والباب لتحت عشان خاطر وانت نازل تخش منحني عظمتهم كده، واحنا ما بننحنيش لله سبحانه وتعالى. اما هنا في المنطقه دي كان بيها 100,000 عامل كانوا شغالين في بناء الاهرامات. 100,000 عامل بعد ما خلصوا بناء الاهرامات خلصوا على الامال دي كلها. خلصوا عليهم ازاي؟ سموهم كلهم. ليه؟ عشان ما حدش يحكي الهرم اتبنى ازاي، ولا حد يفكر يبني زي الهرم تاني، ولا حد يقول سر الموميا فين، ولا سر الذهب بتاعهم، ولا سر التحنيط، ولا اي شيء من ده يتدفن معاهم السر بتاعهم. اما واحنا راجعين ان شاء الله بنشوف تمثال ابو الهول. هنا في مصر كلها فيها 2 تمثال ابو الهول، واحد بمنطقه الجيزه هنا، والثاني في منطقه تبعد هنا 25 كيلو متر اللي هي اسمها منطقه اهرامات سقاره. اللي في منطقه اهرامات سقاره 4 متر معمول من حجر الالاباستر اللي هو الرخام، اما اللي هنا ده 22 متر معمول من حجر الجيري. معمول الوجه بتاعه وجه الملك، الشعر بتاعه شعر الملكه، القعده بتاعته قعده اسد بيدل على 3 اشياء: القوه، الشجاعه، الجمال. القوه اللي هو وجه الملك خفرع اللي هو الملك الوسطاني، اما الشجاعه اللي هي قعده الاسد، اما الجمال اللي هو شعر الملكه. ابو الهول زمان من 5000 سنه ما كانش اسمه ابو الهول، كان اسمه ايه؟ كان اسمه اله الشمس. اله الشمس ليه؟ عشان الشمس كانت بتطلع على وجهه في الصباح وكانت بتغرب من ورا ظهره في المساء، عشان كده كانوا مسميينه اله الشمس. ابو الهول من 5000 سنه كمان كان ليه انف ودقن، الان ملهوش ولا انف ولا دقن. ليه؟ الحمله الفرنسيه لما كانت جايه على مصر هنا زمان، نابليون بونابرت الفرنساوي بيحسب ابو الهول ده تحتيه ذهب ولا موميا ولا اثارات ولا اي شيء من ده، قاعد يضرب فيه بالمدفعيه والرشاشات لحد ما ضيع انفه وضيع دقنه. لحد الان انف ابو الهول ودقن ابو الهول مش موجودين هنا في مصر، موجودين فين؟ في متحف اللوفر في باريس. اتمنى تكونوا فهمتوني. I hope you understand my Arabic. Thank you for listening. Welcome. اتفضلوا كده يلا عشان ننزل عشان نتصور بقى وانتوا ماسكين الهرم وانتوا ساندين على الهرم كده. عاوز نصور فوق الخيل بعدين؟ يا عم اصورك والله فوق الخيل.